السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ويلقاكم نتوما في أتم الصحة والعافية. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على الناس اللي كيعانيو مع التهاب في الحلق وكيعانيو مع السعال الجاف والرطب. لهذا قبل ما نبداو ما تنسونيش في لايك وتابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد وتعمل فائدة ان شاء الله. نبداو على بركة الله. فكتير ديال الناس كيعانيو مع التهاب في الحلق والسعال الجاف والرطب. لهذا ننصحكم بأحسن مكون اللي هو مكون طبيعي 100% اللي سميتو فيزيوتيس. ففيزيوتيس هو مصمم خصيصا من مكونات طبيعية 100%، وكيوفر واحد الراحة وكيهدئ لنا السعال الجاف والرطب، وماشي كيحمي لنا الحلق وحسب، بل انه ايضا كيعزز لنا سهولة طرد البلغم وكيخليك انك كتنفس بواحد الراحه اثناء النوم. ففيزيوتيس بفضل المكونات ديالو الطبيعيه كيخفف لنا اعراض السعال وكيدعم صحه الجهاز التنفسي. فالمكونات اللي كيمتاز بها فيزيوتيس انها مكونات طبيعيه تقليديه معروفه بالخصائص ديالها المهدئه، وكتبرز الفعاليه ديالها في تخفيف اعراض السعال الجاف والرطب. ومن فوائد فيزيوتيس انه كيوفر لنا حاجز وقائي على الاغشيه المخاطيه وكيخفف لنا تهيج الحلق والجفاف ديالو، وكيقلل لنا لزوجات البلغم للمساعده في الطرد ديالو. ففيزيوتيس كيوفر حل طبيعي بدون مواد كيميائيه. طريقه الاستعمال ابتداء من 12 عام وما فوق كنعطيوهم عشقه كبيره في الصباح، في 12 في الليل بعد الاكل، وان شاء الله غتلقاو النتائج اللي غترضيكم. اذا عجبكم الفيديو ديروا لايك وتابوناو، فعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد وتعمل فائده ان شاء الله. السلام عليكم.